تحسوها القياره ابو تشير، تحسوها الصحه، ما تضعفين لو تطقين. با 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 با، با. هذا الطريق مال السكوترات. الله، and roll side طام. اوه اوه، با با با. In this late, I mean, it's late. زين، على الشمس، الوقت الذهبي. Turn right onto Seashore Drive. زين، الجانب الايراني اللي احنا وياهم حدود ما مستعد للموضوع. هلا، هذول هنا محتفلين. زين، هذا الفيديو ما راح اقطعه حتى لو احكي حكاية زايده. وكاحه، تلقون هاي الاعمار وهذا اللون اكبر وكاحه. باع باع الوكاحه، باع هاي المصفوطه، هاي راح تطلع المراهقة مالتي مال الاربعينيه. شوفوا هذيك اللي قدامنا، شوفوها بس، هذول مالتنا، شوفوهم محجبين. اذا تباعون هسه هاي Cybertruck هنا احلى وقت، الكل يعرف بحكم عملي كل يوم افتر بمكان. بالثاني متوسط، هاي تذب لها حكاية وغلست ترى، ها لين دا اصور. اوجه اكثر شيء جماعتنا ساقي الشاحنات، no، هذا انا اعتبره متحرش. اذا على الولد هماتين دا يتعرض للتحرش، للاغتصاب بكل مكان. أنا هسه بكاليفورنيا، مدينة اسمها كوستا ميسا، كلش مدينة حلوة قبل لونج بيتش. دي جاي من لوس أنجلوس، بس هي متابعة خلينا نقول الأطراف لوس أنجلوس، ما قرأت عليها، بس المكان خالي ويخبل بصف ال beach. زين، اكو pier، pier يعني مدرج على البحر، يصيدون عليه سمك، الناس تتمشى. الفكرة من الموضوع انه تقول ال Cybertruck، انه السكوتر وياي حلو. المرة الجاية، صار لي تقريبا 3 اشهر كنت عايفة بالبيت. هذا المكان أنا جايب بحمولة اللي هي سيارات الجولف، سيارات الجولف اللي تقريبا شايل 6، ما اعرف هم بالبداية قالوا لي 7. هذا هو المحل هنا مال داخله سيارات مال جولف، بس المنطقة كلش حلوة وفارغه وراقيه، بس يعني فارغة مو مهجوره. اليوم احد، عطله، كلها معزله. نحكي انت سايق شاحنة بامريكا، انه عندك سكوتر، السكوتر يخلصك من هواي مشاكل. يعني خل ارفعه، ما شيكت انه الكاميرا. Hi ma'am, how are you? I'm good, good. زين، تشوفك كل شيء. هسه خل نروح لهذا ال pier، انا ما اعرف ليش يسموه pier، بس يعني هو هيك اسمه بالانجليزي، ايش مدريني. هنا هذول عزلوا، خلينا نشوف منين نطلع، لان خليته وما عندي stand، هذا ال stand مالتي مكسور. اول فرع لو ثاني فرع؟ ثاني فرع من ال stop sign. Okay، اي هذا ال stop sign. قالت لي هسه لوف، يلا اثنيناتنا كهرباء، يا هو اللي يغلب غلبني. شوف المنطقة ايش قد فارغة. هسه بعدين افوت right، قالت شلون فارغة، حتى تعرفون من تصير مشاكل بالافلام كلش عادية. طبعا الهواء بارد، هي الجو حار، بس هنا يم بحر الجو الهواء بارد. تشوفون السرعة مالته ايش قد حلوة؟ بعد اكثر اقدر اسوق. هنا الناس هم لطيفين، يعني سلمون، مرتاحين، سلمون، ما عندهم مشكلة. شوف والله ايش قالت لي، right or لا؟ هي قالت لي right، اتذكر. شو جايب سماعي قبل traffic تات 2 وعلى اليمنى. جيد، حلو، اطلع. Hi dude, how are you? مكبسل هذا، حاط بذاناته السماعات، وانا اقول له dude، مثل ما واحد يقول له اخي. هاي المناطق حلوة هنا، أنا هيك مناطق مرتبه. طبعا اكو مكانات بلوس انجلوس تحسوها القياره، تحسوها ابو تشير، تحسوها الصحه. يعطيني ticket الشرطة اذا يشوفني هيجي، انا سايد هيجي على اساس اني homeless. شوف البحر، باعه باعه من بعيد، شوفه شوفه، ما تضعفين لو تطقين. الهواء يخليك تحب السرعة. يمكن راح اشتري لي هارلي، راح احاول اشتري هارلي. شوف المكان هذا اللي يخبل. هذاك قاعدين ناس تشوفون وين يطلع واضح، انا ما ادري، بعدين بال edit يبين عندي. اكو حديقة هنا يمكن اروح لها. با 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 با، با. هذا الطريق مال السكوترات. Hello. Turn left onto West College. هسه هنا انا افتهمت انه ليش مرات نباوع ال homeless او فد شخص يعني مرتاح متونس ما له علاقة باحد، ليش؟ يمكن من وراء هذا الانطلاق. هسه هذا اللي قدامي ما حاط ترى طفل بالعربانه، خال اثنين كلاب، تشوفون؟ انا وراك، لا تخاف، انا وراك. زين، هاي من تشوفون هذا الكتابة الخضراء اللي بالقاع مال bike، مال باسكلات. I'm sorry brother. No, you're good. شوف شوف شلون متونسين، الله، شوف شوف، خلي افوتكم منها. باع باع باع، شوف هاي الشوارع، باع الله، and roll side. طاب اوه انت شحط اني. باع باع باع، شوف شوف هاي الطلعه، باعوها باعوها، الله. هاي الطلعة اللي جيت هسه انا قلت لكم عليها، شوفوها، شوفوا البحر من بعيد. Swimming here? Oh yeah, man. You're That's all good. I've been doing. Ah, I cannot do this. I never swim this late. I mean, it's late. The way it's like Yeah, this different it's man. really close. Yes. Like really شوفوا ال pier اللي قلت لكم عليه بذيك الصفحة، أنا ما رحت لهاي الخريطة، ده تقول لي أنت غلطان، بس أنا عجبني، انطلقت ويا الهواء. هاي شوفوا هنا، أنا لازم أروح هنا، أنا جيت هنا أنا. بس أقدر أفوت. زين، أنا هسه تكرمون حتى لابس حذاء، حرامات كان طبيت بنصهم، هذا كان يسبح، حرامات. أنا هسه شلون أطب هنا؟ Head towards Seashore Drive, then turn right onto Seashore Drive. شوف شلون الموج عالي. بس اذا تشوفون هذا، خلي ارجع نفوت بالشوارع، احلى احلى صور، احلى صور هسه اذا تاخذوها. شلون هسه ذنيك البنات دي ياخذون صور زين على الشمس، الوقت الذهبي. هسه هذا يصير يخبل، كلش حلو. شنو الموضوع؟ يلا ثير الشوش عليهم، اطلع عوفهم خطيه، هذول الحلقة الاخيره. انا يمكن راح افوت wrong side. Turn right onto Seashore Drive. زين، من صاير ال pier، خلينا نروح نشوفه. In half a mile, turn right onto 36th Street. شوف المنطقة هاي كلها تجارية، هاي تتأجر بالليلة، المكان ما يتغطى ب5 دقائق. إذا أريد أجي فد يوم بالسايبر أتونس بيه أكثر، الناس ما تباوع علي homeless. شوف هاي الباب ايش قد حلوة، يا عيني حلوة هاي المنطقة. هي باعوا انتو كاليفورنيا من الطول للطول هي على المحيط، يعني هاي المناطق الصغيرة وتشوفوها سياحية من الطول للطول، وكاليفورنيا بقد العراق. يعني انتو تخيلوا الجانب الايراني اللي احنا وياهم حدود من الجنوب للشمال، ها كله المحيط الاطلس، محيط الهادي. وتخيلوا شوف هاي الطفلة زرقت لها شوية. زين، خل اطب بنص ذني الدي الزلجن، حرامات اني ما مستعد، يعني ما مستعد للموضوع. زين، هسه اذا ادق horn اوقعهم، نتونس على الوقعة، تصير ترند. هاي تضحك، Hi guys. زين، هذا شاد العلم مالته. هذول الناس تجي هنا، انت مثلا تقدر تأجر ليلتين، سبت واحد، تقضيها هنا، تعيش يومك بطريقة ثانية. هاي حتى تعرفون من اقول لكم انه تخلون السكوتر مالتكم وياكم بال truck، انه انت بتعرف وين تطبق، ما راح تعرف الي طريقه وين. Wait, look at this. I love these. At the stop sign, turn right onto 36. باع، هذا لقيت شارع منها، بس ما ندري انه سكوتر يفوت منها، اكيد يفوت إيه. هسه خلينا نشوف والله، لان مرات ما يقبلون تفوت بالسكوتر بمناطق. باع، السرعة 8 دا يقول. Hello، hello، hello. هذول هنا محتفلين، زين، هذا احتفال عندهم، جايين عائلة كاملة. زين، هذا الفيديو ما راح اقطعه، حتى لو احكي حكاية زايدة وتاخذون نظره علي مو حلوة وتطلعون اثير يعني من ال safety mode وتشمروه بالشارع، ما يخالف، على مود نتونس. ما اقطع من عنده كلمة اذا حكيت حكايه. الوان واشكال، الوان واشكال. اذا اكو وكاحه تلقون هاي الاعمار وهذا اللون اكبر وكاحه. راسا هم يتعاركون وياك او يذبوا لك حكي. هاي هذني الفاتن، بحيث انا اتحاشاهن، اخاف من عندهم، ما اعرف اتعامل وياهم ابد. اللي اذا تشوفها حمرة شقرة مالتها شعرها ثلجي، ابتعد منها، خاصة باعمار من ال 22 سنة لحد ال 17، ما اعرف. زين، شوف هذا الشايب شلون عنده عضلات. وانا اشتغلت بالشاحنات، عفت الدنيا، قلت ما اتمرن، قلت ها هي انتهى عمري، خلاص خلاص عمري والله. زين، باع لكاحة باعوا، هذول طالعين من ال high school مالتهم، هسه خلصانه مدارسهم وكلهم طاقه. It was so nice. The water. The شو هاي المصفوطة هاي؟ لو مشيت عليها، لو مشيت عليها، اريد اسوي بيها ترند. ما راح اقطع، ها راح اسوي لي حركة، راح تطلع المراهقة مالتي مال الاربعينية، راح تطلع هسه هسه، انتظروا، ظلوا بالفيديو، راح اطلع المراهقة. زين، هذول مو كلين يشابهن، كل ساعة يصيرون قبالنا. I was like, do you like? هلا، شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ آه. حلوة كاليفورنيا، حلوة، تختلف عن باقي الولايات كاليفورنيا. يعني الاختلاف مالتها انه عندهم تنوع بالبشر كلش كامل. راح اقول لكم انه ما تلقون بيه نوع من العنصريه، ما راح تلقون عنصريه، بس يعني اللي يحتك راح تشوفوها موجودة عند بعض الناس. اللي انا دائما اقولها انه العنصرية حتى بعوائلنا موجوده، تنمر full عندنا بعوائلنا. يعني امي الله يحفظها كانت مسويت لي اسم من انا صغير، تتنمر علي. هاي امي الله يحفظها. زين، راح تجي ان شاء الله لامريكا واطلعها في فيديوهاتي، راح اخليها تسوق ال Cybertruck، لان عمرها ابوي الله يرحمه كان يجي يعلمها السياقه وما تعلمت. زين، شوفوا هذيك اللي قدامنا، شوفوها بس شوفوها، تدرون شوفوها ما تذكركم بالمال مال توم وجيري؟ هم يعرفون شنو توم وجيري طبعا. هسه راح اشوفكم تطلع البزونه الحلوة مال توم وجيري من تمشي. هي هاي، شوفوها، هاي وينها، هاي وينها. والله راح اشتري ice cream. شوف، حلو، هذا احلى من صفحة سان دييغو. سان دييغو مو هيك هالقد. Turn left onto 20. باع، هنا خلين علامة ممنوع الباسكل هنا، خلي هاي العلامه، شوفوها هيجي. هذول مالتنا، والله هذول اللي لقفتهم مالتنا، هذول مالتنا، شوفوا محجبين. حلو امريكا والله، كل شو كلاش تلقى بيها. هذول هسه كلهم يدورون park، اغلبية نفس ال Pacific Beach اللي يمنا وال Ocean Beach، نفس الشيء. هاي سايبر، شوفوا شوفوا، اذا تباعون هسه هاي Cybertruck هي مثل مالتي، okay، بس بالاخير هي لا Beast ولا Foundation Series، اثنيناتهم لا. اي والله يمكن افرغ حمولتي باكر وما اروح للبيت. انا قريب على البيت، 100 mile، 100 mile اوصل البيت اني، بس ما راح اوصل البيت، راح احتمال اجي هنا أنا اكمل لي فد طلعه او اسوي فيديو لاخ. قاعد تفهمون؟ هذا ال pier اللي قلت لكم عليه، شوفوا هذا، هسه راح اصعد عليه اني. مسموح نصعد عليه؟ In 1,000 feet, you will arrive at your destination. شوف اكو ناس هنا يصيدون سمك. والله خل اشوف، ماكو علامه، ماكو علامه. ها، شوف الناس هنا تمشي حتى تصور، ماكو علامة تمنع ال bike، اي ماكو. زين، شوف العالم هنا، تشوفون؟ حلو هذا المكان، بس الناس تمشي حتى رياضة. ثاني وين دا امشي بالسكوتر. شوف هاي هنا يطقون صور. هاي هنا احلى وقت، الكل يعرفون انه احلى وقت انه من تكون الشمس هيجي لونها ذهبي. دا شوفوا شلون لونها على ذهب، زين، تعكس مثل الفلاتر على الوجه، ما يحتاج الوجه تخلي له فلتر، انه تعكس على الوجه وش اسمه تعطيه فد نعومة تخبل. كلهم دا يصيدون سمك، يعني هنا الخير وفير، ما ادري شلون يصيدون سمك. حلوة حلوة، هادئة، ماكو مشاكل، ما تشوفون مشاكل. الناس هنا تريد تعيش، ماكو شيء هذا قال لي وهذا قلت له وهذا تحرش وهذاك. هنا الامور طيبة. زين، كاليفورنيا انا ما دا اسوي لها دعايه، بس اني بحكم عملي كل يومية افتر بمكان، كل ولاية اطب لها، ما اطب المدينة واحده. تصدف مرات no، sorry، وانا اخترعت. زين، تصدف مرات مكان اطب واطلع هيك راسا، بس تشوف انه الحالات الموجودة بيه تخوف. زين، حتى من الطب الجوجل طبعا ما يمنع انه انت تشوف LA، لوس انجلوس، نسبة الخطورة كلش عالية بيها، يعني مو مريحة بيها، نسبة قتل عالية، نسبة كذا كلش عالية بيها. هسه مو اخذنا فرة هنا وصورت لكم اياه هذا المكان، خليني اروح اشوفكم الناس. مرات احنا كسواق شاحنات ما نشوف الناس تبتسم بوجوهنا، مرات اشك بنفسي اقول شبيه، بس هنا تختلف الامور، هنا راح تحس بالانتماء. راح واحد يزرقني بتعليق الانتماء ايش تقصد بنص ذولا؟ يعني ايه هذولا بشر، ما لي علاقة هم ايش يسوون، لي علاقة بشر community. شرفكم لا حد يزرق لي bad something. ما تعرف الولد من البنية كلهم عايشين يومهم، يقضون يومهم، بالعافية عليهم، بالعافية علينا، وبالعافيه على اللي يحب الحياه. شوف البحر من هنا شلون جمال. انا كنت ابغى بس من صفحة هذا ينتظر الموج يصعد. انا الاعمار المراهقة او الاعمار خلينا نقول من جو ال 22 بالعافية عليهم، حياتهم تختلف. طبعا شلون يقدر يصيغ حياة؟ انه حياته من اقول تختلف، اذا كان مو يستخدم فرحته وونسته مو باسراف، راح يعيش حياته سعيده، كلش سعيده. بس اذا استخدمها من البداية boyfriend، girlfriend، شرب، سكر، يريد يشوف نفسه. شلون احنا عندنا مرات شباب صغار ينحرفون بالشرب الجقاير. كنا باعمارنا كان اسوء شيء تشرب جقاره، اللي هو انا بالثاني متوسط. هاي تذب لها حكاية وغلست ترى، ها لين دا اصور. بالثاني متوسط شرب جقاير، الله يرحمه ابويا ما يدري، بعدين عرف. فالمقصد من كلامي اذا كان الانحراف على الجقاره سهله، بس اكو عندنا شباب احنا كعرب وعراقيين اي اكو انحراف يصير. فهنا نفس الشيء، الانحراف هماتي بالمخدرات، انحراف بالعمل، انحراف يترك مدرسته، ما يكمل دراسه، يروح يدور الفلوس، الربح السريع. كل هاي المساكين ينحرفون. بس تشوف اكو عوائل ملتزمين واهاليتهم ملتزميهم ووصلوهم مراحل، ولا هم كان ما تطوروا يوصلوا مراحل حلوه. فهم هذول اللي اقول لكم عليهم، بالعافية عليهم ونستهم وحياتهم اللي عايشيها. زين، هم هذول. هذا الفيديو اريد يكون فد شيء ايجابي للي يتفرج. طبعا انا اوجه اكثر شيء جماعتنا سائقي الشاحنات اللي دي يعيشون الكآبه، دي يعيشون لحظات كلش مرات تحكي وياهم الي من الناس يخلوني راح انتحر احس. شوف مالتنا كل مكان موجود، بالعافيه. حلو حلو، الترتيب مالتهم حلو. زين، خلينا نفوت من هنا. هنا المراهقات، المراهقين محميين محميين، القانون يحميهم، ماكو فد قانون يخلي واحد يتحرش بيهم. شوف هسه انا بهذا عمري، لين ابين عمري كبير، انه دائما اسيطر على نفسي، انه انا ما اريد ابقى بطريقة منحرفه، بس يعجبني الجمال حلو. اذكر نفسي انه اني النظرة مالتي محسوبه، اني اعتبر متحرش بالاصغار، متحرش. فلا لا، لازم يعني اي شخص من عندنا يذكر نفسه انه اكو نظره عن نظره تختلف. يعني جاز اذا اباوع الوحدة كبيرة مسالة طبيعيه، بس لما تكون مراهقة واحط عيني عليها، no، هذا انا اعتبر متحرش. زين، فالقانون كلش حلو محمي، واتمنى يكون عندنا موجود. ما اريد احدد، بس اللي حالات اللي شفناها على ال social media، ناس مؤيدة وناس ما تأيد. اني اأيد القانون. البنية من علاقة من حاسبها تطلع الطب، طول ما هي برا هي محمية بالقانون مال الدولة اللي هو نص عليها. ما يجيني واحد يقول طلعت لهذا المكان وش جابها؟ لا حبيبي، انت ايش جابك؟ ولا تقول انت ولد، وشنو يعني انت ولد؟ اذا على الولد هماتين يتعرض للتحرش، للاغتصاب بكل مكان، باكر عقبه تفتر عليك. يعني اريد ادور على هذول اللي يغسلون السيارات بالبكيني حتى اصورهم، لان دا اشوفهم اكثر شيء بس بالافلام والمسلسلات. ذولا يسوون تبرع للمدرسه. شو وين اسويها؟ حلو، خوش شيء، كلش حلو. زين، الناس اللي تنتبه علي عند اسولف عبالهم احتمال دا احكي وياهم، بس بعدين ينتبهون انه الكاميرا على القصه. I'm talking like a small. صار دنيا ليل بسرعه، او هو انا طلعت متاخر على مود هيجي لون حكي، هيجي لون الشمس حلوه. ما قدرت افوت من هناك لان اول شيء السكوتر، او ثاني شيء انه انا تكرمون لابس حذاء. هاي البيوت هماتين منظرها يكون كلش حلو، انه هي مهيئة للسياح. ليلتها بيش ما مشيك اكو اب افوت عليه، جزء اعرف سعره ايش قد. Lion King. هذا يروح يقتلني. ذيك الصفحة الزوارق، اقدر اعبر على ذيك الصفحة اطلع الزوارق. والله دا اريد انه شوية ادلغم، بس اشوف الناس تبتسم. ادلغم، اسوي روحي هيك، يعني ضايج. ما ترهم، ما ترهم ابد، والله ما ترهم. كاتبي لك السرعة 8، انا 13، عادي سيترهم، اكو اسرع من عندي. شوف هذا ال bike الحلو. زين، هاي الحمولة مرة ثانية اذا تجيني حتى لو ببلاش اجيبها لكاليفورنيا. هاي لقيت هاي الساحة هي مال العاب كلش كبيرة حلوة، هاي يجون هنا يتزلجون بيها، وهاي مالتهم اي هاي قاعد تتزلج عليها الطفلة. If you like in here, you like all these houses and people. I think it might be nice. ما هو لك ايش قدوتك انت؟ So that's what came up for me. So do you? هذا البطل مالتهم دا تشوفوه؟ دا يباوع. Guys, I would come just like I'm having the شو هذن الوقعات اللي احكي لكم عليهن؟ هذن كارثة. ما احنا هذن يجن ويانا بعض. هاي يأجرون باسكلات ويطلعون كلهم group كامل. يلا ارجع. But your volunteer is $6. And I was like kind of anxious. هسه هذول اللي تشوفون كلهم اعمار واحده، ذول تخرجوا من ال high school، كلهم اتفقوا مدارسهم يجون هنا. طبعا بيناتهم هم الشباب. Let's go find Honey and Fish. Park your bike right there. Where? Over there. On that cliff? Wait, are you guys graduating 2026? شو سألها؟ ايش سألها؟ قالها انت تخرجتوا 26، يعني بعد ما اعرف، يعني اكيد يعرفون بيناتهم، بس يعني يقصد من عندها انه تخرجوا. فلهذا قلت لكم هم كلهم طلاب ذولا مال مدرسه واحده، مال district واحد. اللي يعجبه هيك محتوى الشارع بالولايات المتحده، انا دائما انزل هيك فيديوهات، وعندي فيديوهات بعدني اصلا ما مسويهن، ما اعرف شوكت ينزل هذا، بس احتمال انزله باقرب وقت، لان ما يحتاج لاي تعديل، انه مجرد اني راح انزله. اذا يعجبكم هيك محتوى يا ريت تكتبوا لي، اللي ما يعجبه هم بكيفك، تريد تكتب لي؟ اللي ما متابعني يا ريت هم يتابعني، ونشوفكم فيديو لاخ.